يوسف الصديق بعد أن رموه في البئر وأبعدوه عن أبيه 40 سنة أتوه مستسمحين: تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. يا الله، ذكريات. الآن موقف يستطيع يوسف فيه فعل أي شيء، لكن أخلاق الكبار بكل بساطة: قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. يا جماعة، مجتمعاتنا الآن مليئة بيوت متفككة بسبب مشاكل على دنيا. إياك إن أتاك أخاك مستسمحا أو أختك مستسمحة أن تطردها. كن يوسفيا.